لاجئين. This is مستوطنة. مستوطنة is a colony. Colony Israel. إسرائيلي. And this is the street from مستوطنة معلي أدوميم. معلي أدوميم is a colony. This is عيسوية. موجودين في القدس عاصمة دولة فلسطين في قرية اسمها العيسوية. العيسوية عدد سكانها تقريبا 20,000 نسمة. أهل العيسوية الأصليين السكان الأصليين حوالي 14,000 نسمة. عندنا حوالي 6,000 نسمة جايين عشان يحافظوا على وجودهم في داخل القدس العاصمة. العيسوية بشكل عام لما بيكبر الشاب بده يتجوز بده يبني فيش مجال يبني، خاصة ان الأراضي عندنا محاصرة من الاحتلال. العيسوية مغلقة من جميع النواحي تقريبا. العيسوية احنا بنسميها جيتو العيسوية. Israeli police speak عيسوية غزة سمول. لأن أراضينا قبل الاحتلال 67 بقت 12,500 دنم. اليوم العيسوية بتوقع على 2,200 دنم، اللي مرخص منها حوالي 620 دنم. الباقي ممنوع نقرب عليه. محاصرين في منطقة الجامعة الأمريكية، ممنوع نقرب غاد. منطقة التلة الفرنسية ممنوع. بندفع ضريبة، أرنونة، كل شيء زي ما في موجود عند مستوطنة التلة الفرنسية. بندفع نفس الشيء، إلا أنا ما بناخذ نفس الشيء الحقوق، لأن إحنا يعني منطقة شرقية القدس مهمشة من الاحتلال. بيقولوا لي جنرال يعني العقيد، بينادوني العقيد أبو أنس، عسبت إن أنا بتصدى لعدة هجمات احتلالية بتبقى هنا، خاصة يعني في مسلسلات بقت تنعرض في داخل التلفزيونات الفلسطينية العربية عن مسلسلات بقت تحكي عن وضع الاحتلال الفرنسي لسوريا. فبقى هناك في الناس المسائيل في داخل هذا المجتمع السوري كله العقيد. فأنا بعتبروني الشباب كثير وناس كثير بينادوني العقيد أبو أنس، اللي هو إن أنا واقف ومتصدي للاحتلال، وبعتوا احترام إلي إن أنا العقيد أبو أنس. يعني بينادوني يا أنس، يا أبو أنس، يا عقيد، لأني بكيت سجين سابق وبتدخل في مشاكل البلد في كل نواحي، بتصدى للاحتلال في هدم البيوت، في الاعتقالات، في فضح سياسة الاحتلال، مطالبة حقوق أولادنا بلدنا، بتدخل بأشياء كثيرة بعدوها. فالناس بتناديني باحترام وتقدير، بقولوا يا عقيد أبو أنس. الإصابات عندنا في العيسوية يعني مش بس أنا يعني متصاب، بس أنا اليوم الوضع أهون من كثير، خاصة في عندنا إصابات أطفال راحوا عينيهم. عندنا مرة عمرها 52 سنة يعني فواق معبيل راحت عينها. مصطفى عمره 16، وكنت رايح اودي فستان لبنت خالتي بقى عنا عروس، وانا نازل من عندها حسيت شي خبط في عيني، وبعديها صحيت في المستشفى، وتاني يوم كان لنا الدكتور راحت عيني. عندنا يعني الصالح عطية راحت عينها، عندنا الثائر، يعني كثار عدد، عندنا أكثر من 12 واحد. الصعبة عندي بكت في مظاهرة في معبر قلنديا، وبكيت متوجه لرام الله، إن بكت مناسبة العيد ليلة القدر، بدي أجيب أغراض من رام الله. فبتفاجأ في المظاهرة الموجودة وكان يستعملوا رصاص حي. أكلت رصاصة في إجري، يعني موجودة هي رصاصة، يعني رصاصة دخلت منها طلعت منها الرصاصة. عندي كمان مطاطة اجت في إجري، رغم إن في كسر من أول في إجري، إلا إنه يعني هم بيتعاملوا معنا يعني ساحات تدريب لجنودهم. أنا يعني بكيت سجين سابق، انحكم علي 11 سنة بالسجن، قضيت 8 سنوات. من يوم ما روحت لليوم يعني وأنا في الحراك الشعبي،
من أجل حقوق شعبي الفلسطينية، إثبات عروبة القدس إنها عربية إسلامية مسيحية. الضباط من ضابط لضابط كل ما يشوفوني بكون عني نشيط، فبيطلبوا دائما بتعركشوا فيا، دائما بيسووا لي مخالفات، دائما بيستفزوني. يعني عدة مرات اعتقلوني في مظاهرات شاركتها مع اليسار الإسرائيلي، يعني شاركت مع يهود في مظاهرات، كانوا يجي يقمعوني أنا ما يقمعوش اليهود، يبعدوني عن العيسوية. حكيت أنا اعتقلت 8 سنين، أنا قضيت 8 سنوات، وبعد ما روحت يعني بعد 7 سنين من السجن، يعني انسجنت 3 أشهر و6 أشهر وأشهر وأسابيع، وتم إبعادي. يعني في لي أصدقاء بشارك معهم في مظاهرات ضد الاحتلال ومطالبين مقاطعة إسرائيل، يعني تم إبعادي مرات عند بروفيسور يهودي، يعني جلست عنده مبعد لأنه هو بطالب يعني في عدالة قضية بحرية شعبنا، ومقتنع أن هذا احتلال، فأتبناني عنده وجلست عنده مبعد يعني عن بيتي وداري وأولادي وقريتي. يعني توجهت مرة بعدوني عبير السبع، قعدت 3 أشهر 10 أيام.